وشقوا الفالينة من وراء هاي الأسئلة الصعبة. بالعباس صعبة، حرام عليهم، ما يصير شيء. ترحون لبيوتكم نعطيكم 5 درجات وبس لا تظلون هنا متجمعين، سمعتوا؟ كذاب نصاب، عدول عليك عدول عليك. لا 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 لا. اجوا خلفي اجوا خلفي. ولك اقبال، انت صدق ما تخاف من الله. شنو 5 درجات؟ وتعال ليش مصعب الاسئله ها؟ مو بس صعبنا الاسئله، حتى تحسين معدل معاكم. تحسين معدل معاكم؟ ولكم صدق ذولا مو مال احترامات. والدور الثاني ايضا احتمال نلغيه. ولكم صدق انتم ما تخافون من الله. انتم المكملين. روح على الخبط، يلا بسرعة. عوفوا هذا، انا اشوف له شارة. وانت محسن، انت مواقع ب5، روح على السكة اللي صعدها بسرعة.